السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبي. نهاركم عسل. النهاردة أنا حابة إن انتوا تشاركوني في الفيديو، وعايزة آرائكم، وفي نفس الوقت في بعض السلبيات كده في المطبخ بتاعي. عايزاكم لو تكرمتم إن انتوا تقولولي على حلول ليها. السلبيات دي ناتجة إن أنا حصلت تغييرات في المطبخ عشان خاطر تتماشى مع غسالة الأطباق اللي أنا جايباها. فطبعا أنا ما كنتش عاملة حساب غسالة الأطباق في المطبخ، فما كانش لها مكان، فاضطرينا إن احنا نشيل حاجات ونحط حاجات. بس أول حاجة يا حبايبي حابة إن أنا أوريكم المطبخ كده. المطبخ المكان ده اللي انا بشتغل عليه، او اللي موجود فيه كل الحاجات اللي انا بستخدمها. ودي وحدة الحوض، ده المكان اللي هحط فيه غسالة الاطباق. ده اهو كنت حاطه الانبوبة، انا ما عنديش غاز، انا عندي انبوبة طبعا عاملة علامة في الارض اهي. وفي الجنب اهو كان في ضرفة الدولاب اهي اللي احنا شلناها. وخرطوم البوتاجاز ما كانش كده خالص، طبعا شكله مش عاجبني ومش ظريف، اللي يدخل بيلاقيه في وشه المنظر يعني صراحة يعني. فانا حابة ان انتوا تقولوا لي على حل ليه. احنا واخدينه كده من البوتاجاز ومنزلينه من فتحة بتاعة الرخامة لتحت، طبعا شكله مش ظريف. وبرضو المكان اللي صدى في الارض ده انا مش عارفه اطلعه صراحه، يعني اللي عارف حاجه يقول لي. وهنا كمان التانك بتاع الفلتر ما كانش قدامنا، غير ان احنا طبعا كان محطوط في وحده الحوض من تحت، حطيناه فوق الميكرويف زي ما حضراتكم شايفين كده، فملوش مكان غير كده. برضو لو حد له نظره تانية ان انا اغير كل التغييرات دي، هي مش تغييرات، احنا لغايه دلوقتي ما وصلناش لاي حل. ولسه كمان غسالة الاطباق ما ركبتش، هي موجوده عندي بس لسه المهندس ما جاش يركبها. المكان طبعا هو مش هيبان، بس انا حابه ان انا انضفه كويس من الصدى اللي في الارض ده. وطبعا انا لما نقلت الانبوبه الناحيه التانية فرشت حته موكيتا كده تحت منه، بحيث انه ما يعمليش نفس الحكايه دي. فاي حد منكم يا حبايبي يكون له نظره كده او حل المشاكل اللي حضراتكم شفتوها دي، يقول لي في الكومنتات. وما تبخلوش عليا يا حبايبي عشان خاطر الدنيا تتظبط عندي. النهارده بقى طبعا هنخلي الليفت ده، خللته بس بطريقه ان شاء الله هتعجبكم. شايفين لونه جميل ازاي، كله الوان طبيعيه، مفيش اي لون صناعي. 5 كيلو ليفت. كل سنه وانتم طيبين. ابتدى الليفت يظهر وطري كله جميل، يعني موجود في السوق وبسعر رخيص، كانوا ال4 ب10. بنجرايه، انا كنت مفرزه بنجر وطمان اللي هو بتاع التخليل بتاعي، جردل يعني. هنحط الليفت كله في قلب الجردل، وكمان هنحط البنجر فوقيه، تقطع قطع صغيره كده. وهكون مدفيه ميه وهنحط فيها ملح طبعا حسب يعني الحياء بتاعنا، وهنضيفه عليها. وبعد كده هنغطيه لمدة يومين، هما يومين بالكتير قوي. ليه بندفي المية؟ عشان خاطر البنجر يديني اللون الجميل اللي احنا شفناه عليه ده، ويخلي لون البنجرايه لون اللفتاية جميل وحلو كده. هنغطيه، وزي ما قلت لحضراتكم هما يومين وهناكل منه. انا بحب اخلي اللفت بحجمه ده، ما بقطعوش. وقت ما باجي
استخدمه بجيب اللفتايه اللي انا عايزاها مثلا واقطعها بالقطاعه بتاعه اللفت اللي بتدي اشكال دي، وبنحطه عادي. ده ما يخلوش ان هو يتهري ولا اي حاجه، ويحافظ عليه. في النهايه حبايبي، ارجو ان يكون الفيديو عجبكم. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.